اخوان، امبارح طوشت انا وعزات عشان نشوف مين بده يكب الزبالة، وانا كبيت الزبالة ورحت لعبت الكيس الزبالة، طشينا انا وياه عشان بالحجر المنزلي. تعرفوا يا اخوان، تعرفوا واحد بنخنق، تعرفوا. المهم يا جماعة بس كبيت الزبالة انا صورت فيديو، انا راح اصور فيديو يا جماعة. هاي الفيديو نزل، اعطوني رايكم فيه. هيو هيو الحساب، ابعث الفيديو لاخوك وقول له انا بدي اكون الزبالة. طش انت والزباله بتكيف يا زلمة، طش. اوعى تخلي اخوك ينزل يكون بالزباله، اوعى. استنوني بكره راح اعمل مقلب بعزات، بس انتوا استنوا شوي، استنوا يا جماعة. مرة خزان حكى لخزان وينك ليش ما بتبين؟ قال له الخزان الثاني ما انا بفضاش. كيف طلعوا لي النكتة الثانية؟ مرة ميكانيكي اشترى تخت ونام تحتيه. يلا يا جماعة please please كل واحد شاف الفيديو يروح يعمل like. يلا please please لو سمحتوا، لو سمحتوا. طب please please كل.